الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أهلا وسهلا بحضراتكم، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة شهر رمضان المبارك. بنتكلم عن فضل الإصلاح بين الناس. الإصلاح بين الناس خلق عظيم ومهم جدا في المجتمع. ينبغي أن يعطيه الإنسان من وقته ومن جهده، وأن تتوجه إليه أنظار الناس لإطفاء الحرائق المشتعلة والخصامات المنتشرة بين الناس. العمل ده ممكن البعض يظن أنه هو بيشغله عن الصلاة والصدقة، لكن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بينبهنا إلى أن الإصلاح بين الناس ده عمل عظيم جدا، يرقى في ثوابه ويفضل في ثوابه نوافل الصدقات ونوافل الصلاة، حيث يقول صلى الله عليه وسلم لأبي الدرداء: ألا أدلك على خير من الصلاة والصيام والصدقة؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لسيدنا أبي أيوب: يا أبا أيوب، ألا أدلك على عمل يرضاه الله ورسوله؟ فقال: بلى يا رسول الله. قال: تصلح بين الناس إذا تفسدوا وتقرب بينهم إذا تباعدوا. الإصلاح بين الناس ده عمل عظيم ومهم جدا. لذلك ينبه ربنا سبحانه وتعالى عليه في أول سورة الأنفال، فيقول تعالى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. لأن أحسن حاجة وأحب حاجة إلى إبليس إن هو يفسد ويقطع العلاقات، وهو كل يوم يرسل السرايا جنوده ويعني يحاسبهم آخر اليوم. أعظمهم ضررا أقربهم منه مجلسا، أقربهم من إبليس وأحظاهم عنده بالمكانة. بيجي له الواحد يقول له: ما تركته حتى يعني سرق، حتى فعل كذا وكذا، إلى أن يأتيه أحد أعوانه يقول له: ما تركته حتى فرقت بينه وبين زوجته. أنا نجحت أن أنا أفسد هذا البيت وأهدمه بإني أقطع بين الزوجين. فيقول له: أنت ده ينبهنا إلى إيه؟ إلى أن الإصلاح بين الناس أمر مطلوب. الإصلاح بين الناس أمر مهم، هو سبب لنيل رحمة الله وغفران الله سبحانه وتعالى والفوز بليلة القدر. لأن من الأسباب اللي تفوت اغتنام ليلة القدر وحصول ثوابها أن الإنسان يكون في شحناء بينه وبين الناس. ديت أكتر حاجة تفوت الرضوان وتفوت المغفرة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح ذات بيننا وأن يؤلف بين قلوبنا، إنه نعم المولى ونعم النصير، والحمد لله رب العالمين.